كتير قريب على الإنسان بكيف بتحرك. Let's do it. رولكس كتير مشهورة ورخيصة. Why do you take with you the gun? صباح الخير. اليوم أنا في دولة أوغندا، بلد رقم 67 بالنسبة إلي. جاي هذا البلد لهدف واحد، إني أشوف الغوريلات. هذا كاكا الشمبانزي. أكثر شيء مشهور في هاي البلد إنك تيجي وتشوف الشمبانزي والغوريلا في بيئتهم الطبيعية جوا الغابة. لكن النوع اللي رايحين نشوفه اليوم بيسموهم غوريلات الجبل، بيعيشوا فقط على المرتفعات العالية، وفي منهم تقريبا فقط 1000 واحد ضايل، والمكان الوحيد اللي ممكن تشوفهم فيه هو هاي الغابة الحقيقية. هاي الأدغال. دخلنا. هبطت الطائرة في أوغندا أخيراً، وصلنا. يعطيك العافية ثريا. شكراً. باي باي. كنا مع طيران العربية. هلو، هاو ار يو؟ والبلد تعتبر من أكثر دول أفريقيا صديقة للسياح، فبالتالي الناس هون جداً لطيفين. بدنا نشوف الشمبانزي اليوم. هذا الأخ العزيز. هلا والله. هلو والله. واو، هاي صوت شمبانزي. بعد ما وصلت أول يوم وقبل ما نروح لمنطقة بوندي اللي فيها الغوريلات، اتجهنا لمنطقة غابات كيبالا المشهورة بتجربة تتبع الشمبانزي. So what's the rule number 1 to see the chimpanzees? Rule number 1 is that you must not be more than 6 people. Okay, why? Because we don't need to be many people in a group when we are following chimpanzees. They are afraid of humans? Yes, big numbers are never good for animals. وصلنا كيبالا ناشونال بارك عشان نيجي نشوف الشمبانزيز. هذا المكان اللي بنيجي بنسجل فيه أسماءنا، أخذنا بريفنج شو المفروض نعمل شو المفروض ما نعمل، وطالعين هلأ ندخل في الغابة عشان ندور على هاي الحيوانات. The nose and the mouth must all be covered. This is for the safety of the chimpanzees and for your own safety. بالطريق بتشوف البابونز، بس احنا مش جايين نشوف البابونز، في كتير منهم هون، جايين خصوصي للشمبانزي. This the chimpanzee narco prints. So they are heading here where we are heading. So they must have gone through here. أول ما دخلنا الغابة لقينا إشي. هذا كاكا الشمبانزي، فبالتالي احنا قريبين والله على السريع. دخلتنا على الغابة مع بوسكو من يوغندا. And then we have only 1 hour to stay with the chimpanzees. Okay. To give them time for themselves and not to stress them. Have you already found them? Let's see. Chimpanzees are already calling. I've had the calls. Ah, they're calling you? I've had them You call. have their number? Yes, I have their natural number. فعم نسمع صوت الشمبانزي موجود جوا الغابة. الواضح انه اكيد بوسكو بيعرف صوتهم، فعم بيروح لعند الصوت، والواضح انه هم عم بيتوقعوا ان احنا جايين. Why do you take with you the gun? The gun is just for emergency in case we get into a herd of elephants that are aggressive. Then I have to shoot in the air to scare them away. You did hear the calls. Like, that side. دخلنا بالغابة وسامعين أصوات الشمبانزي من بعيد عم بينادوا، أو هذا صوت غراب بس شمبانزي شوي قريب. واو، هاي صوت شمبانزي. فالجايد اللي معنا بوسكو بيعرف مكانهم مزبوط، لأنه بيعرف أصواتهم، بيعرفهم بالاسم، متعودين عليه، فهلأ رايحين معاه عشان نشوفهم. يلا. وإحنا ماشيين فجأة لقينا الشمبانزيز مروا من قدامنا، لحقناهم في الغابة. ركض، بالآخر لقينا واحد منهم قاعد، الباقي طلعوا على الشجرة. بس هيو شوفوا شمبانزي. من بين كل الحيوانات هذا الحيوان الأقرب في الدي ان اي تبعه للبشر. تقريبا 98% من الدي ان اي تبعه مشابه للبشر. عشان هيك لما نيجي هون لازم نلبس الماسكس عشان الأمراض تبعت البشر بتنتقل لإلهم وأمراضهم تيجي لإلنا. ما بعرف متى رح تكون المرة الجاي ممكن أشوف فيها شمبانزي هيك في بيئتهم الحقيقية. بس كتير حلو إنك تيجي وتشوفهم في مكان غير حدائق الحيوانات.
أما الآن إحنا في محمية اسمها بيغودي. هذا المكان فيه زي مجموعة من المستنقعات بنقدر فيها نشوف مجموعة كبيرة من الحيوانات، بنشوفهم على الشجر فوق. رح أحاول أصور بعضهم. الممشى بشكل عام بهاي المنطقة جميلة، قاعدين نمشي في نص الغابة. الأصوات فعلا كأنك عم تحضر فيلم لناشونال جيوغرافيك، ومشغلين بس ساوند افكتس. صراحة لما حكالنا داخلين في مستنقعات ما توقعت لهالدرجة حيكون الموضوع عن جد مستنقعات. عم نمشي حرفيا في جسر تحت المي وبين الشجر. تجربة حلوة، ما عم نمشي في مكان زي هيك. طبعا المشي بالمي المستنقعات هذا مش اشي عاملينه بالقصد، وانما هلا لانه موسم الامطار فمستوى المي بيطلع لدرجة انه بيعلى عن هدول الجسور، بالتالي بنمشي بالمي. لكن اذا بتيجي بالموسم الناشف ما بيكون في مي ابدا تمشي فيها، بكون في شوية طين وهيك، لكن ما راح تضطر تمشي في مي. في اخر يومين رحت وشفت الشمبانزي في منطقة اسمها كيبالي، لكن اليوم رايح باتجاه منطقة تانية. راح تيجي هلا طيارة تاخذنا من هون ونطلع نشوف الغوريلات في نص الغابة. طيارة صغيرة جدا هلا بتشوفوا. أول مرة حطلع بطيارة زي هيك. وصلت طيارتنا أخيرا، هاي اللي حنطلع فيها هلا لعند الغوريلات. شوف مصغرها، وبحس لو بشد على الشوفير شوي ممكن يعطيني فيها شوط. في عنا هاي دبة الطيارة، شايفين مكان صغير جدا. يا دوب توسع كم من شنطة. Can I drive? No? We will see. We will see. اوكي. أول مرة بطلع بالطيارة من هدول. شوف الطيارة من جوا. هاي كل الطيارة. وهذا ماكس. Good morning. You're welcome on board. Okay, we are flying from Mwea to Kisoro. We'll take about 25 minutes. Ensure your seatbelt is fastened throughout the flight. As we are approaching Kisoro, the forest will fly over is windy. Enjoy your flight. وين في الغوريلا؟ وصلنا كسورو في بويندي. طيارة والله طلعت تشتغل. Okay, what's here? What's the main thing? This is the main entry to Bwindi, The gorillas. to the gorillas. تركت الناس اللي معنا في الرحلة شوي ونزلت اتمشى بالسوق. بدي ادور على رولكس. بقولوا هون رولكس كتير مشهورة، تقدر تشتريها بكتير اماكن ورخيصة. Where can we find Rolexes here? Yeah. رولكس بهداك الاتجاه. Where can I find Rolex? Rolex. there لقينا محل الرولكس. يلا هي هون. 2 رولكس بليز. لحد ما تجهز الرولكس خليني احكي لكم ايش هي اصلا. هون عندهم أكلة بسموها رولكس لأنه اسمها الحقيقي رولد إيجز، يعني بيض ملفوف. حولوها من رولد إيجز لرولكس. بحطوا فيها بس شباتي مع بيض مع شوية بصل مع شوية ملح، وهاي كل الطبخة، وبيموتوا فيها هون. وهيك أخيراً حققت حلم حياتي واشتريت رولكس. How's Rolex with you? Love Rolex. Love Rolex ها؟ وصلنا على النزل اللي نازلين فيه في منطقة بويندي اللي فيها الغوريلات، فأخذني وسلي على الغرفة. اوه واو Campfire here in case you need some fire. نايس. شوفوا شو معطينا هدول الروبات تبعون الحمام. اوه يو هاف ماي نيم. اللوج اللي نازلين فيه في منطقة بويندي عند الغوريلات يعتبر من الأماكن اللي مرفهة شوي. الليلة هون حسب الموسم لكن تقريبا $250 على الشخص عشان تنزل في هاي الغرف، والليلة بتيجي شاملة كل شيء. في عندهم فطور غدا عشاء. جينا الصبح على منطقة بويندي، استقبلونا في عرض راقص هيك من المجتمع المحلي، أغاني محلية وموسيقى، ونازلين هلا باتجاه الغابة عشان نشوف الغوريلات. طبعا الغوريلات ما بتعرفوا وين هي لأنه إحنا داخلين في غابة، لكن في ناس بيفهموا بالضبط كيف يتبعوا الغوريلات، وإحنا بنكون على تواصل معهم وبيحاولوا يحكوا لنا بالضبط وين ممكن نلاقيهم. إن شاء الله بنشوف غوريلات. الجروب اللي طالعين معنا كتير ناس، منهم إيمانويل هو الدليل الأساسي الجايد، وأتانوزيو Aporta. He's gonna be helping us. Ready to see the gorillas? Yes. I'm ready. بدأنا الهايك ببريفنج سريع من السنتر اللي بدأنا منه الهايك مع مجموعة من الناس اللي بيشتغلوا في الغابة، يعني ما بزبط تنزل لحالك. ونازلين باتجاه الغوريلات، ما بنعرف ممكن نلاقيهم خلال ساعة، ممكن نلاقيهم خلال 5 ساعات، لأنه هاي غابة كاملة ما بتعرف متى رح تلاقيهم ووين. طول ما أنت نازل أو طالع المنطقة اللي فيها الجبل هاي مليانة ناس عايشين هون، فبتمر بتسلم عليهم، من ألطف الناس اللي ممكن تتعامل معهم. Maybe within 1 hour we shall be with gorillas. بيحكوا لنا إنه الغوريلات عم بيستنونا، لقوهم، ففي عنا ساعة مشي تقريبا لنوصلهم.
معي طالع أتنازيو، هو بورتر، يعني بيجي مع السياح وبحمل عنهم الشناتي. أنا صراحة أول شيء كان بدي أحمل شنطتي لحالي، بعدين فهمنا إنه هاي من الطرق اللي ممكن تدعم فيها المجتمع المحلي. الغوريلات الموجودة هون تعتبر من الغوريلات تبعون الجبال، لأنه في نوعين، في نوع اللي بيعيش على الارتفاعات المنخفضة اللي في منه تقريبا 200 ألف واحد في العالم وبتلاقيهم ممكن في حدائق الحيوان، لكن النوع اللي رايحين نشوفه اليوم بسموهم غوريلات الجبل، بيعيشوا فقط على المرتفعات العالية، وفي منهم تقريبا فقط 1000 واحد ضايل، والمكان الوحيد اللي ممكن تشوفهم فيه هو هاي الغابة في أوغندا، أو ممكن تشوفهم في الكونغو أو رواندا. برا هاي الثلاث مناطق مستحيل إنك تشوفهم، مش موجودين لا في حديقة ولا في إشي، ونوعهم هيك بيجي أكبر من الغوريلات العادية. Are you excited? Yeah. Yeah, ready to see the gorillas. Ready. It is good. We are soon reaching gorillas. Yes. Yes. Yeah. هاي الغابة الحقيقية، هاي الأدغال. دخلنا، متخيلين دافعين $700 عشان نروح نشوف قرد. هاي آخرتها. لما نعقم إيدينا ونلبس الكمامات معناته إنه قربنا كتير، لأنه الغوريلات ممكن يمرضوا منا، فلازم نكون منتبهين جدا. وصلنا هيو. لما تشوف الغوريلات ما بتحس حالك عم بتشوف حيوان من المتعودين عليهم، تحس عم بتشوف نوع آخر من الكائنات كتير قريب على الإنسان، بكيف بتحرك عينيه، كيف بتطلع، كيف باكل. بتحس حالك عم تحضر فيلم أنيميشن لكائن مخترعينه على كمبيوتر. يعني تجربة إنك تشوفه على الواقع فعلا غريبة وحلوة ومستاهلة كل التعب. هذا الغوريلا اسمه كريسماس لأنه كان مولود في يوم الكريسماس فسموه كريسماس. والغوريلات بتعيش في عائلات، مش واحد لحاله. هاي العائلة من الغوريلات في تقريبا 8 مع بعض، بيعيشوا مع بعض، بيساعدوا بعض. كل ما يجي واحد جديد بنضم للعائلة، لما تصير العائلة كتير كبيرة بنفصل واحد منهم بيفتح عائلة جديدة، وهيك عايشين طبعا في نص الغابة. وأكلهم بالكامل من الحشائش، ما باكل لحوم أبدا. فبتشوفوا طول اليوم الغوريلا قاعد وباكل 25 كيلو من أوراق الشجر باكلها خلال اليوم. فعنا هاي العائلة متعودة إنه يجوا عليها البشر، لأنه إجا هون كتير ناس من أوغندا نفسها، إجا كتير سياح، ففي كم من عائلة متعودة على وجود البشر. لكن العائلات الثانية أول ما تشوف بشر بهربوا، فبالتالي حظنا كتير حلو إنه قدرنا نلاقي واحدة من هاي العائلات اللي نيجي ونشوفها بهذا الشكل وبهذا القرب. خلص وقتنا مع الغوريلات، مع السلامة. وهلا راجعين باتجاه الفندق. والله رهيب جدا من الفندق انه معطونا هدول العصايات مكتوب عليها اسمنا ومحطوط عليها غوريلا من فوق، اشي كتير لطيف. بنتركهم قبل ما نوصل الغوريلات عشان ما يفكروا جايين مع اسلحة، بس استخدمناهم طول الطريق. وقفنا هلا استراحة الغداء على السريع. معي ماكس، اعمل معك مقابلة، تسمح لي؟ كل شيء يستاهل، كل والله. التعب اللي تعبتها، كل المشي اللي مشيتها، كل السفر اللي سافرتها يستاهل، بس عشان هالساعة مع السلامة. اي حدا مش عامل سبسكرايب اعمل سبسكرايب، اكتبوا كومنت، شير، اعمل شغلات. And like and share. I'm ready. Let's go. Let's do it. واو. واحدة من الشغلات اللي كثير من الناس اللي بيسافروا عندهم اياها انه يشوفوا الغوريلات. انا صراحة ابدا ما كنت متوقع اني اشوفها بهاي الفترة، لانه هي تعتبر من النشاطات اللي كثير غالية، لكن الحمد لله كنت محظوظ وتواصلوا معي هيئة السياحة في اوغندا عشان نطلع هاي الرحلة. I am the clay, mold me and make me after thy will, as in thy praises humbly I bow. Nice. Morning.